السلام عليكم الاخوان، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. في هذا الفيديو هذا غادي تموتوا بالضحك في هذا الفيديو اللي غتفرجوا فيهم الاخوان. تبعوا معنا حتى الاخر، والا ما ضحكتوش ما تابوناوش السي. يلا تفرجوا معايا، وفي الاخر ديال الفيديو غتشوفوا الفقيه كيفاش هرب. يصيفطوني للحبس، واخوتي بغاو يصيفطوني للحبس. دخل منعم، دخل دخل لي التعاليق منعم. شفتوا ما تيطلعوا ليش هنا؟ كاين التعاليق، كلشي معاك. خوتي حبابي مكم صافي صافي صافي، راه تحكم عليك بديك التفاهة ديالك وداك الشيء راه مشيتي فيها. دابا كتستدعي الشعب باش زعما يدخل. هي فضحانه في هاد. خوتي حبابي شنو دايرة تحت الله؟ كنت جلسه وطاطا بديعه، راني كنت جلسه وكنت جلسه. طلع لي الدجاجة، طلع لي الدجاجة. وكنت جلسه العداوة عباد الله. طاطا بديعه باش تفكر الاخر ما تقول ديك العداو العداو، فاش تفكركم الخوت كيقول العداو العداو. خرجوا من اللايفات، عيطوا لي رجال الدراك، عيطوا لي رجال الدراك، قالوا لي انت ضربتي. عيطوا لي رجال الدراك. دخلوا. اجي تقرا لي تعالى. كتغوت تقول مظلومة، ماشي اللي كتغوت تقول هذه راها مظلومة وظالمينها. لا ما قدانيش، هي وراجلها ما قدانيش. تقول هذه راه مظلومة، هي راه ما والو. بارطاجيو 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 بارطاجيو، ناتاشا بغات تديني الحبس. ها زعما الاخوان سمعتوها العداوة والمغاربة. اختي يا اختي، راه كون داك المحتوى ديالك درتي فيه حاجة زوين راه ما غاديش تتابعك السلطات المغربية، لكن راك شوهتي درتي الشوهه. شوفوا هذا الفيديو تا هما، شوفوا هادو تا هما مساخ تصرعوا هذا الشيء هذا ديالهم. سلام كي راكم شوية ça va وانتي عينيا، الحمد لله ça va شوية. جيتكم بالحسب والنية باش نخطب بنتكم سميه، ولدنا مول البوشيه الله يبارك زين ولا عقلية، لا ما شكتي بنت فاميليا. ماما نبغي زيني ما يسمح لي بنتي ما تخافيش، ماما كهنا ما تبكيش، قال les femmes قال les filles واش عجبك انتي بنتي، جيب حبيبات كاطو تجري مهرها غالي عليك انتي. لا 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 من حسابك انا هكذا انتي يا حورية، طيري مولات الكاطو ولا الفرينة، لاجل وحدة خمجة كي بنتك سمية، يوم سموك مرتا ولا تطلع قيرية، يوم سموك مرتا لا قيرية قيرية. كبسوا كبسوا. هذا الفيديو ديال الناس اللي كيديروا اللايفات في التيك توك، شوفوا معايا، شوفوا يا اخوان. صيفطوا شي سبع، الا صيفطوا السبع دابا غادي نخوي عليا سطل ديال الماء بارد، وغادي ناكل 30 بيضة خضراء، وغنشرب يطرو ديال الجافيل. ما تخلوش يربح الاخوان، ما تخلوش يربح، كلشي كبس كلشي كبس. اجي عاوتاني داير ال live 3 ديال الليل هادي وانت باقي هنايا مسهران. اخويا ال live راه كندخل منه فلوس، انت كتعطيني شي حاجة؟ لا حول ولا قوة. خلينا نترزقوا الله، الله يرحم الوالدين. لا دابا الدنيا تاخذها بحال هكا بحال زعما راه بصح، راه ماشي كذوب هادشي هذا، راه بصح هادشي اللي كيديروا كاملين، كيبقاو جالسين ها السبع والنمر، وفي الاخر كنوض. شفتوا الفقيه الاخوان ينوض يمشي يدوش الماء بارد، ياكل بيضة، واحد داك الشربات جافيل، واحد كيريسكي بالصحة ديالو، كتسمى التسول الالكتروني. بحال كتمشي كطلب الزنقة غير هذه دابا. الدل هذا الخونا هذا بحال الدل هذا، الخونا هذا معقد. واش ما كتشوفش راسك بان راه مدلول؟ هاد الناس هادو اللي كيديروا اللايفات وكيسعاو في اللايفات راه مدلولين، كيبقاو يدلوا راسهم ويقب على راسهم الماء ويدير راسو البيض. راك تافه يا صاحبي، راك ندير فيديو كنتواصل مع المتابعين كيصيفطوا لي الهدايا. المهم الاخوان شوفوا معنا هذا الفيديو تا هو الاخر اللي عطى للناس داكشي اللي بغيت نقولوا، قالوا هذا. شوفوا معايا، اسمعوا اسمعوا اسمعوا. واش عقلتوا في كاس العالم مع الكبار بقينا، افريقيا خرجات عرب ومسلمين بالذات، مالكنا خرج فرحان الوليدات علاو الشان، استقبلناهم بالالاف عمرنا العاصمة، وديما ديما ديما النية وردت الميمه. وسير السر قراقي كيف ما فرحتينا يخلي ليك ماماك وباباك، العفو يا ربي علينا من شي وحدين مسلطين علينا، راه ما بغيناش صداع وقالوا الله اعلم، راه ضربنا البرازيل واش انايا كنحلم. اريد الحلو هالقضير الفلوس يسر ساكت الكادر تسلت تسنيدو. كان هادو هما الفيديو ديالنا اليوم الاخوان، نتمنى يعجبوكم وتابوناو، اللي ما ضحكش يتابونا، اللي ضحك يتابونا، كلشي يتابونا الاخوان. وتحية لكم وساعدونا ان شاء الله باش نوصلوا 1000 مشترك في اليوتيوب. وتحية لكم، تقدروا تصيفطوا لنا الفيديوهات باش نحطوهم عاوتاني بحال هكا، اللي باغي يحط شي فيديو ديالو.